اللهم في هذا اليوم أقل عثرتي واغفر زلتي واقبل توبتي واغسل حوبتي. اللهم يا من يرانا ولا نراه، يرى ويسمع دبيب النملة السوداء على الحصاة السوداء في ظلمة الليل. إلهنا لا نركع إلا لك، لا نسجد إلا لك، لا نستغيث إلا بك، لا نستعين إلا بك، لا نتوكل حق التوكل إلا عليك. فمن لنا منجا وملجا سواك يا ملنا إذا انقطع منا الأمل، يا رجاءنا إذا انقطع منا الرجاء. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا يا أرحم الراحمين.